السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو فيديو في البخيمات، غادي نشوفوا الجديد ديال الوليدات الصغار، فخليكم معايا باش تشوفوا الاثمنه والجديد ونشوفوا واش كاينين شي تخفيضات. فالناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره كنتمنى انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنتمنى لكم فرجه ممتعه. عندهم هاد السريولات ديال الجين 9 اورو، لاج من عندهم من 7 حتى ل 15. هادو سي 9 اورو. كاينين فيهم هاد لي كولور، هادو كاين هاد بلو كلير، كاين هادو، كاين ميم او نوار. هادو سي 9 اورو. عندهم هاد لي بين هادو 10 اورو. لاج راه من 7 حتى 15. كاينين لي طاي من 7 حتى 15. عندهم هاد لي سويت 11 اورو، لاج من 7 حتى 15. باغاي هذا سي 12 اورو، بس باغاي بارابور لاج عندهم من 7 حتى 15. الثمن ديالو سي 12 اورو. كاينين ميم في هاد لا كولور هادو سي 12 اورو. كاين هاد لا كولور هادو كلهم سي 12 اورو. هاد الشكل هذا سي 14 اورو، وكاين هاد الشكل سي 12 اورو. هادو سي 12، فيهم لاج من 7 حتى ل 15. باغي هادو سي 12 اورو، وكاين هاد الشكل 11 اورو. فيهم لي طاي كاملين، هادو فيهم لي طاي كما كتشوفوا دو 7 à 15. كاين هاد لا فيست هادي ديال سكاي بحال شكل ديال الكوير، هادو سي 14 اورو. باغي فيهم من 7 حتى ل 15. لا كولور ما كتبان شويه واضحه في التصوير، اللون ديالهم زوين. هادو سي 14 اورو. باغي هادوك سويت للفوق، هادوك سي 14 اورو. كاين هاد الشكل هذا 6 اورو. كاين هادو 12 اورو. كاين هاد لا شميز هادي 8 اورو. جاو لي مونش ديالها راكم عارفينهم، هادو ديال الصيف، وجات هابطه حتى لتحت طويله. هادي سا 8 اورو وفيها من 7 حتى ل 15. كاين هاد لافيز ديال الجين 14 اورو. هادي سي 14 اورو. كاين هاد لونسومبل فيه البول وفيه البونطالون ديالو. هذا هو البونطالون ديالو جا لارج من التحت، وهذا البول ديالو. هذا لونسومبل سي 13 اورو. هذا لونسومبل سي 13 اورو. كاين هذا اللي حداه في الجنب، هذا بلا جيب ديالهم، هذا الفوق وهذه لا جيب ديالو. هادو حتى هما لونسومبل 13 اورو. كاين هاد لي غوب هادو زوينين بصراحه لانيفرسير، البنات كاع كيعجبهم هادو سي 18 اورو. بزاف الناس خداوهم راهم بلا دوبليغ من التحت. هادو سي 18 اورو، فيهم لاج دو 7 à 15. كاين هاد لا غوب 11 اورو. باغي هاد النوار اللي حداها، هادو سي 11 اورو، لاج من 7 حتى 15. لي طاي اللي كاينين هنايا. كاين هادي بول 13 اورو. كاين هاد الشكل هذا الكول مونطي 11 اورو. صراحه هذا عجبني، هذا زوينين. هذا سي 11 اورو. وكاين هذا اللي حداه حتى هو 11 اورو، ولكن خفيف شويه عليه ماشي بحال. كاين باغاي هاد الشكيلات اللي تحت حتى هما 11 اورو، ولي طايره من 7 حتى 15. كاين هاد الشكيل هذا اللي بالخطوط، هذا سي 13 اورو. هادو سي 13 اورو. كاين عندهم هاد السويت 6 اورو. كاين من عام ونص حتى ل 8 جوسكا 8. وهادو هما لي كولور اللي فيه. هادو سي 6 اورو. كاين هاد الشكل هذا 11 اورو. صراحه زوين، الكاليتي ديالهم زوينه. هادو سي 6 اورو. باردون سي 11 اورو. عندهم هاد دي باسكيت 14 اورو. Les pointures c'est de 26 à 34. عندهم هاد لي ليغينز 6 اورو. وكاين هاد الشكل هذا 5 اورو. عندهم هاد الشكل هاد ديال لي غوب، هذا سي 11 اورو، فيه من عام ونص حتى لعامين. زوين الشكل ديالهم من تحت بحال الشبكه، وفيها لا دوبلور ديالها، ومن الفوق راها قطن 100% قطن. فيهم لي طاي، هذه ديال عام ما بين عام ونص حتى لعامين. هذه سي 11 اورو.
عندهم هاد السالوبيت هادي 13 اورو. لي طاي كاينين من عام ونص حتى ل 6 سنين جوسكا 6 ans. هادي سي 13 اورو. عجبوني عندهم هاد الكاسكيت هادو بايت هادو سي 4 اورو. هادو دايرين 4 اورو. وكاين هاد لي سويت اللي تحت 9 اورو. عندهم هاد لي فيس ديال الجين 13 اورو. ولي طاي فيهم من عامين، من عام ونص حتى ل 7 ans جوسكا 7 ans. هادو فيهم من عام ونص حتى ل 7 ans. لو بري سي 13 اورو. هادو سي 13 اورو. وكاين هاد لي سويت هادو 15 اورو. كاين هاد لي ليغينز 9 اورو. عندهم هاد لي روب 11 اورو. فيهم لي طاي كاملين كما قلت لكم من عام ونص حتى ل 7 سنين. فيهم من عام ونص جوسكا 8 ans. حتى ل 8 ans. هادو سي 11 اورو. هادو سي 11 اورو. كاين هاد الشكل 13 اورو. عجبني الصراحه هادو زوينين 13 اورو. وكاين هادو القطيفه هادو سي 10 اورو. هادو سي 10 اورو. طاي كما قلت لكم من عام ونص حتى ل 8 سنين. عندهم هاد لي ساكادو 12 اورو. هادو سي 12 اورو. 12. عندهم هاد لي فيز شحال زوينين. هادو سي 13 اورو. فيهم لي طاي باغي من عام ونص حتى ل 7 سنين. هادو سي 13 اورو. فيهم نوار وفيهم هاد اللون هذا عجبني حسن. هادو سي 13 اورو. عندهم هاد لي مونطو هادو دازو اون بروموسيون كانوا دايرين 23 اورو وردوهم غير ب 10 اورو. ولي طاي كما قلت من عام ونص حتى ل 8 سنين. هادو سي 10 اورو ليو دو 23 اورو. كاين هاد الشكل 13 اورو. كاين هذا 11 اورو. باغي هادو 11 اورو. هاد الشكيلات كاملين سي 11 اورو. باغ كونطخ هذا سي 18 اورو. فيه جوج، فيه الجيلي بالبول من تحت. هذا سي 18 اورو. هادو سي 11 اورو. ايوا تا البنيات الصغار تا هما خاصهم بينوارات. هادو سي 12 اورو. هادو سي 12. جاو شويه طوال تحت الركبه هادو. هادو سي 12 اورو. لي طاي المهم هادو قلبت فيهم لي طاي فيهم من 2 ans حتى ل 15 ans جوسكا 15 ans. هادو سي 12 اورو. عندهم ميم هاد لي بيجاما 8 اورو. هادو هما لي كولور اللي فيهم. هادي لا ماتيغ ديالهم زوينين سخان. فيهم لي ميزور باغي من عام ونص حتى ل 15 ans جوسكا 15 ans. 1 an et demi jusqu'à 15 ans. وهادو هما لي كولور اللي فيهم. كاين هاد الشكل ديال البيجامه حتى هما ديال 10 اورو. وهادو هما اللوينات اللي فيهم. كاين هاد الاحمر هذا. كاين ميم هادو. هذا الفوق ديالو هذا لو او وهذا البا ديالو السروال. كاين هادو تاني. كاين هاد السروال هذا هاد الشكل. هذا السروال وهذا البول ديالو فوقاني. هادو هما الشكل هذا هو مازال مطوي. هذا لو او ديالو ولو باج وهذا السروال ديالو الشكل ديالو. كاين حتى هاد الشكل هذا. هذا الفوق ديالو والسروال جا منقط. هادو سي 10 اورو. لي طاي فيهم من 7 ans حتى 15 ans. كاين هاد لي تيشورت 2 اورو. 2 اورو 50 كونتر 2 اورو 2 اورو 50 على حساب لا طاي جو بونس. وهادو هما لي كولور اللي كاينين. هادو هو الشكل اللي شفتو معايا في الصوره. وهذا هذا سي 2 اورو. هاد لي باسكيت كاملين داروا ليهم 7 اورو. شوفوا هاد كلهم ايزون باسي 7 اورو. باغي هادو كاع لي شوسور ديال الدراري دوزوهم 7 اورو. باغي هادو صراحه عجبوني. هادو دورهم 7 اورو ليو دو 14 اورو. هادو حتى هما يديروا لهم 7 اورو. باغي هادو كاملين يديروا لهم 7 اورو.
باغي هادو حتى هما داروا لهم 7 اورو. هادو باغي هادو حتى هما داروا لهم 7 اورو. هادي داروا ليها 5 اورو. باغي هادو حتى هما داروا لهم 7 اورو. ميم غير كاتبين فيه هنا مي هادي راه دازت ب 7 اورو هنا. كاين ميم هادو كانوا دايرين ليهم 9 اورو ردوهم على 5 اورو. عندهم هاد لي مونطو تاهما ديال الدراري الصغار ردوهم 9 اورو اوليو دي 18 اورو. هادو راهم داوزوهم او بروموسيون داروا لهم 9 اورو اوليو دي 18 اورو. فيهم لي طاي من 7 جو بونس حتى ل 15. مبغيتش ندير الفيديو ما نتفكرش الوليدات الصغار لي بيبي دو 0 ا 36 موا. كاينين هاد لي مونطو ا 20 اورو زوين الشكل ديالهم هادو سي ا 20 اورو. كاينين هاد لي بونطالون ديال الجين المهم كبار بزاف هادو سي ا 9 اورو. هادو دو 3 ا 6 موا. كاينين قلت لكم من لا نيسونس حتى ل 36 موا. هادو كلهم سي ا 9 اورو. كاين هاد لي جيلي هادو حطوهم ا 5 اورو او ليو دو 12 اورو. باغي من 0 حتى ل 36 موا كيكونوا مبطنين من داخل سخان. هادو سي ا 5 اورو. باغي كان هاد لي مونطو ا 20 اورو 0 ا 36 موا. لي طاي كاملين كاينين في لي كولور كاملين. كاينين هاد لي فيز ديال الجين ا 12 اورو 12 دو 0 ا 36 موا. لي طاي كاملين كاينين. وكاين هاد لي بونطالون ديال الجين هادو سي 7 اورو. هادو ماشي بحال الاخرين هادو سي 7 اورو. هذا الكري فيهم هاد اللون كاين من لا نيسونس حتى ل 36 موا. هادو سي 7 اورو. هادو هما لي كولور لي فيهم. كاين هاد لونسومبل هذا فيه بول فيه قميجه فيه السروال. كندير 16 اورو ردوه ا 12 اورو. هما هادو هذا راه لي باسون بروموسيون داروا ليه 12 اورو او ليو دو 16 اورو. فيه 3 بيس. كاينين هاد السريولات هادو حتى هما كانوا دايرين 7 اورو داروا ليهم 3 اورو. هاي سون باسون بروموسيون 3 اورو. فيهم لي طاي من 0 حتى ل 36 موا. وكاين هاد الشكل هذا ا 9 اورو. وهذا هذا راه دازون بروموسيون كانوا دايرين ليه 8 اورو وردوه ا 3 اورو. هذا سي 3 اورو. كاين هاد لونسومبل بيجاما كاين فيه بول وفيه السروال ديالو. هادو سي 6 اورو. هادو سي 6 اورو. كاين ميم هاد لا كولور هذا فيه هادو سي 6 اورو. كاين هاد لونسومبل هذا السروال والتريكو ديالو السويت ديالو هادو سي 12 اورو. هذا سي ان اونسومبل بجوجهم ا 12 اورو. كاين السروال كما شفتوا هذا راه طاي صغيره. هادو سي 12 اورو. فيهم لي طاي من 0 حتى ل 36 موا. يمكن هذه واحد الدوره خفيفه في الغيون ديال الوليدات الصغار. اللي عجبكم بحال هذا النوع من الفيديوهات فخلوا لي في التعاليق باش يمكن لي نعاود فيديوهات بحال هادو. كانت هذه النهايه ديال الفيديو. نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو عبر مواقع التواصل الاجتماعي وتفعلوا لنا بالتعليق وباللايك وبالبارطاج. دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.